الاستهلاك ديال l'avocat وديال الماء. شوف ما بانت لكم غير هاد l'avocat اليوم هي اللي فيها البركة، خليوها خليوها، أنا شفتي أنا ملي كيجيبوها ليا يحطوها ليا في الطبلة كنقول لهم الله يخليكم ما نمسهاش دابا تيسالي هاد اسميتو، donc راه بالعكس راه فيها البركة ما تمسوهاش. سمعتوا اخنوش كيضحك علينا، كيقول لك لا حق l'avocat ما تهضروليش عليها، هذيك البركه، هذيك فيها البركه، هذيك كذا هذيك كذا. لا، ما فيهاش البركة سي اخنوش، هذيك فيها الرزق ديال اصحابك، هذيك فيها الرزق ديال الباترونه، ديال رؤوس الاموال الكبار، كيزرعوها في الفيرمات وكيصدروها لبرا. ديك الشيء علاش ما بغيتش تقيسها، لان ما بغيتش تقيس الناس اللي كتعرفهم، ما بغيتش تقيس صحابك، ما بغيتش تقيس les businessmen الكبار. علاش؟ لانك كتنتج منها حوالي 60000 70000 طن في العام، 60000 منها كتصدر لاوروبا. هاد 60000 منها اللي كتصدر في اوروبا، كل كيلو منها 60000 طن، كل كيلو منها كيستهلك لنا 2000 لتر ديال الماء. تخيلوا معي 2000 لتر ديال الماء كيستهلكها بمعدل كيستهلك 120 مليار لتر ديال الماء الافوكادو. 120 مليار لتر ديال الماء شحال غادي تحل لنا المشاكل ديال الماء في المغرب؟ بزاف. مزيان، غننتقلوا دابا للمطيشه. المطيشه كنتجو منها العام اللي فات فقط، يعني هاد 2023 2024، صدرنا 650 الف طن ديال المطيشه. كيلو د المطيشه باش ننتجوه كيستهلك لنا 240 لتر ديال الماء. ففي المحصلة كاملة كنلقاو بانه 156 مليار لتر ديال الماء اللي كتستهلك باش تنتج مطيشه اللي كتصدر برا. دابا حنا كنهضروا غير على التصدير برا، ما كنهضروش على التصدير على الاستهلاك الداخلي، لان الاستهلاك الداخلي ضروري ننتجوه. ما يمكنش ما تقوليش ما غتنتجش مطيشه. نقدروا نستغناو على l'avocat لانها ماشي واحد الفاكهة اللي ضروريه، او لا نقدروا نقلصوا من الانتاج ديالها. ولكن ملي كتقول لي تصدر برا، يعني كتصدر واحد الماء ديالك اللي انت محتاجه. شنو تدير هاد الحكومه؟ شنو الحلول اللي تدير باش تقضي على المشكل ديال الجفاف؟ ماشي تقضي عليه وانما تقلص من الحدة ديالو. ناضت كتقول لك سدوا عليا محلات غسل السيارات والحمامات لانه هما اللي كيستهلكوا. شحال كتستهلك كل سياره؟ نقولوا حنايا غيغسلوا 10 ديال السيارات في النهار، شحال غتستهلك؟ غتستهلك 50 لتر كل، بزاف ما غتستهلكش 50 لتر، le maximum غتستهلك واحد 20 لتر ديال الماء كل سياره. 20 لتر في 10 ديال السيارات هي 200 لتر. حنا غادي نديرو كيستهلك 1000 لتر، متر مكعب في النهار. اش جات مقابل 276 مليار لتر في السنه. يعني الا كنت باغي فعلا انك تقلص من الحدة ديال الجفاف او انك تلقى حلول، كان غادي تمشي اول شيء لهادشي ديال l'avocat وهادشي ديال المطيشه والمانغو، اي حاجة كتنتجها ولكن هي كتاكل لك المياه. للاسف المغرب او الحكومة ديال الاخنوش ما كيهمهاش انها تفكر تقلص من الحدة ديال الجفاف، كيهمها انها تزيد من الانتاجية ديال الخضر والفواكه اللي كيربحوا رؤوس الاموال. طبعا هذه هي الحكومة اخنوش. غادي نخليكم، تشاو.